منين كتقرب الشاحنة، كيبدا واحد المشهد اللي كيعرفوه المغاربة مزيان. ديروا الطريق. يلا اجي تشوف السلعة ديال العيد موجودة، اثمنه جد مناسبة. كتسوى 4000 درهم اسيدي، هذه سلعه مزيانه. 4000 درهم واش حبين لا هذه؟ راه بزاف هادشي هاد العام. المغاربة كاملين كيسولوا نفس السؤال، واش الحولي غادي يكون في المتناول ولا غادي يشعل العافية في الثمن؟ سلام السي الحاج، بشحال داير هاد الحولي؟ وعليكم السلام. هذا راه زوين، داير 4000 درهم. 4000 العام اللي فات ما وصلش لهاد الثمن. راه العلف غالي والتربية صعيبة وزيد عليها الشناقه. شوف اخويا، راه الاعلاف غلات والتربية ولات صعيبة وزيد عليها الشناقه، ولكن سمعت كاين وفرة هذا العام. صحيح كاينه شوية وفرة، وهذا الشيء ممكن ينقص الثمن شوية، ولكن السوق مازال فيه اللعب، فيه كثر. نشوفوا شي نسيبه بيناتنا. هذا هو اخر ثمن ديالي. واخا اجي. يعني شنو نديروا؟ نعاودوا نشري ولا نصبروا؟ الا صبرتي يمكن تربح، والا تسنيتي حتى يقرب العيد يمكن تغلى. ما بين العرض والطلب وما بين الشناقه والكساب، الثمن ديال الحولي في المغرب باقي لغز حتى لاخر لحظة. اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش توصلوا بكل جديد. إلى اللقاء.